الحمد لله الذي أمر بالصدق جميع المؤمنين ورفع ذكر الصادقين بين العالمين وأهان الكاذبين ووضع ذكرهم في أسفل سافلين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأراضين. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أفضل الصادقين وإمام المتقين صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أيها المسلمون، إن في سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم وأصحابه العبرة وفي قصصهم موعظة وذكرى. ولنا اليوم موعد مع موقف صدق من مواقف الصحب البررة يعجز عن وصفه اللسان ويحير في ذكره البيان. إنها تلك الحادثة والمحنة والتي تجلى فيها صدق رجالها وإيمان أصحابها، فيها ابتلاء هجر الأقربين وبلاء تزلف المناوين. قصة كلها عبر وعبرات ودروس وعظات. إنها مثال بالإخلاص والطاعة والقدوة بالصبر على البلاء والشكر على السراء. إنها قصة الثلاثة الذين خلفوا في غزوة تبوك، آيات وأحداث تذرف منها الدموع وتخشع لها القلوب. كان الإمام أحمد رحمه الله لا يبكيه شيء من القرآن كما تبكيه هذه الآيات. أيها المؤمنون، مر معنا في خطبة سابقة أن النبي صلى الله عليه وسلم استنفر المسلمين لغزوة تبوك، فخرج لها من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من خرج، وتخلف عنها من تخلف. وكان من تخلف الثلاثة الذين خلفوا، وهم كعب بن مالك ومرارة بن الربيع وهلال بن أمية رضي الله
فطفقت وأتذكر الكذب وأقول بما أخرج من سخطه غدا وأستعين على ذلك بكل ذي رأي من أهلي. فلما قيل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أضل قائما زاح عني الباطل حتى عرفت أني لن أنجو منه بشيء أبدا، فأجمعت صدقه وقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وجاءه المخلفون بأعدائهم فقبل منهم ووكل سرائرهم إلى الله. قال كعب حتى جئت فلما سلمت وتبسم تبسما ثم قال لي تعال، فجئت أمشي حتى جلست بين يديه فقال لي ما خلفك؟ ألم تكن قد ابتعت ظهرا أي شريت مركوبا؟ قال قلت يا رسول الله إني لو جلست عند غيرك من أهل الدنيا لرأيت أني سأخرج من سخطه بعذره، لقد أعطيت جدلا، ولكن والله لقد علمت لئن حدثتك اليوم حديث كذب ترضى به عني ليوشكن الله يسقطك عليه، وإن حدثتك حديث صدق تجد علي به، إني لأرجو فيه عقب الله عز وجل، والله ما كان لي من عذر، والله ما كنت قط أقوى ولا أيسر مني حين تخلفت عنه. فقال صلى الله عليه وسلم أما هذا فقد صدق، فقم حتى يقضي الله به. ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كلامنا فاجتنبنا الناس حتى تنكرت لي في نفس الأرض فما هي بالأرض التي أعرف. فأما صاحبي وهما مرارة بن ربيع وهلال بن أمية فاستكانا وقعدا في بيوتهما يبكيان، وأما أنا فكنت أشد القوم وأجلدهم، فكنت أخرج فأشهد الصلاة مع المسلمين وأطوف في الأسواق فلا يكلمني أحد، وآتي رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسلم عليه فأقول بنفسي هل حرك شفتيه برد السلام أم لا، ثم أصلي قريبا منه وأسابقه النظر، فإذا أقبلت على صلاتي نظر إلي، وإذا أقبلت نحوه أعرض عني، حتى إذا طال ذلك علي من جبهة المسلمين مشيت حتى تسورت جدار حائط أبي قتادة وهو ابن عمي وأحب الناس إلي، فسلمت عليه فوالله ما رد علي السلام، فقلت له يا أبا قتادة أنشدك بالله هل تعلم أني أحب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم؟ فسكت، فأعدت فناشدته فسكت، فعدت فناشدته فقال الله ورسوله أعلم، ففاضت عيناي. ويشتد البلاء بكعب بن مالك رضي الله
الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له العلي الاعلى، واشهد ان محمدا سيدنا ونبينا عبده ورسوله، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه اهل الخير والوفاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، لا يزال حديثنا عن قصة الثلاثة الذين خلفوا، فقد اشتد البلاء بكعب بن مالك وصاحبيه رضي الله عنهم. يقول كعب: حتى إذا مضت 40 يوما واستدت الوحي، فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتيني فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرك أن تعتزل امرأتك. قال: فقلت: أطلقها؟ قال: ماذا أفعل؟ قال: لا، بل اعتزلها فلا تقربنها. قال: وأرسل إلى صاحبين بمثل ذلك. قال: فقلت لامرأتي: الحقي بأهلك فكوني عندهم حتى يقضي الله بهذا الأمر. فقال: فجاءت امرأته هلال بن أمية إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إن هلال بن أمية شيخ ضائع ليس له خادم، فهل تكره أن أخدمه؟ قال: لا، ولكن لا يقربنك. فقالت: إنه والله ما به حركة إلى شيء، ووالله ما زال يبكي منذ كان من أمره ما كان إلى يومه هذا. قال: فقال لي بعض أهلي: لو استأذنت رسول الله صلى الله عليه وسلم بامرأته فقد أذن لامرأة هلال بن أمية أن تخدمه. قال: فقلت: لا أستأذن فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وما يدريني ما يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استأذنته بها وأنا رجل شاب. قال: فلبثت بذلك 10 ليال، فكمل لنا 50 ليلة من حين نهى رسول الله عن كلامنا، وبعد 50 ليلة من الهجر والمقاطعة. يقول كعب: فبين أنا جالس على الحال التي ذكر الله منا قد ضاقت علي نفسي وضاقت علي الأرض بما رحمت، سمعت صوت صارخ يقول بأعلى صوته: يا كعب بن مالك، أبشر. فخرجت ساجدا وعرفت أنه قد جاء فرج، وانطلقت أتأمل رسول الله صلى الله عليه وسلم يتلقى الناس فوجا فوجا يهنئونني بدوم التوبة ويقولون ليهلك توبة الله عليه. فلما سلمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وهو يبرق وجهه من السرور: أبشر بخير يوم مر عليك منذ ولدت أمك. فقلت: أمن عندك يا رسول الله أم من عند الله؟ قال: لا، بل من عند الله عز وجل. فأنزل الله تبارك وتعالى: لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. عباد الله، إن قصة الثلاثة الذين خلفوا مليئة بالدعاء
وفيها من الدروس ما لا يتسع المقام لذكره والمجال لحصره، فخذوا من سيرة نبيكم صلى الله عليه وسلم وصحابته الدروس والعفو والعظم، واقتنوا بهم تفلحوا في الدنيا والآخرة. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم ول على المسلمين خيارهم وأكفهم شر شرارهم. اللهم انصر عبادك المجاهدين، اللهم انصر عبادك المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم احقن دماءهم، اللهم اطعم جائعهم، اللهم اكس عاريهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم وفق خادم الحرمين الشريفين وولي عهده لما تحب وترضى يا أرحم الراحمين. اللهم وفق خادم الحرمين الشريفين وولي عهده لما تحب وترضى يا أكرم الأكرمين. اللهم ارزقهم البطانة الصالحة الناصحة التي تأمرهم بالخير وتدلهم عليه يا حي يا قيوم. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيث المغيثا هنيئا مريئا سحا غدقا عاقلا غير عاقل يا رب العالمين. اللهم اسقك رحمة لا سقيا هم ولا عذاب ولا غرق. اللهم ارحم الشيبة الركع والبهائم الركع والأطفال الرضع يا حي يا قيوم. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بسيئات أعمالنا. اللهم أنزل لنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض يا حي يا قيوم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. آمين. الله